صلي يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدمين. صلي يا إلهي وجزيا أبدا وعنا محمدنا المختار في الهدي سيد مالك وواجب ابن تحت الهدي ما أبدا سيد مالك كذا الذي ياتي من الأمور سيد الحاجي مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمد المختار في الخير سيد الحاجي مالك نال ما تقال إن أوزر سيد الحاج مالك نينا تقال سنته من جملة سيد سيد الحاج مالك نينا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدمة مولانا ليس نفوع على حب بلا أبدا سيد الحاج مالك نينا وتابع سنة المختار سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الهدى سيد الحاج مالك وكسرة الشوق في القيال سيد مالك نامنا على عواج ما تقال سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخير سيد مالك وكسر ذكر رن صلاة ثم نصرة دي دخل لهما أتجاء سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدمة سيد الحاج مالك تعظيم والتزاز حين تزور سيد الحاج مالك نينا سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدمة سيد الحاج مالك إن القرآن هو ميزان تغريب ميزان تعرف منه ما قويت من الأسواق سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا الله مالك أنا مؤعنا بمدنا المختار في الخير سيد الحاج مالك إن القرآن هو الميزان
زانو تعرف الله مالك نينا حويت من الأسواه سيخ سيدي الحاجي مالك نينا وصلي يا إلهي وجزي الله مالك أنا محمد مدن المختار سيد الأجي مالك يا من يريد جنان الخلد يسقط الله مالك وين ين مقدم نبي تلبى لفتاق سيد الحاجي مالك وصلي يا إلهي